السلام عليكم متابعي الاعزاء، مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد. مرحبا بكم في القناه ديالي. اليوم ان شاء الله تعالى غادي نقدم معكم واحد الكيكه كتجي راقيه وزوينه وكتجي لذيذه بزاف. نمشيو نشوفوا المقادير. بالنسبه للمقادير كنحتاجو نص كاس ديال العنبه ديال السكر سنيده، نص كاس ديال الزيت العاديه، كاس ديال اللوز مطحون بالقشور ديالو، كاس ديال الحليب، جوج بيضات، قبصه ديال الملحه، عندي هنايا جوج خمارات، وعندي واحد الكيس تماك ما عنديش سكر الفاني متوفرش عندي، ودرت ليه داك السكر من السم بالمذاق ديال الزهر. صافي الطريقه ديال الكيك عادي، غادي ندير جوج بيضات على القبيصه ديال الملحه، غادي نديرهم يطربوا مزيان مع داك نص كاس ديال سنيده. من الاحسن نطربوا بهذا بالخلاط الكهربائي اولا بالطراب اللي كان، الا ما كانش ممكن ديروا المولينكس هكا باش كتسهلوا عليكم، كيدخل الهواء اكثر في الكيك. ما نطلعوش البيض حتى يضاعف الحجم ديالو، فقط غنخلطوه مزيان. وغادي نضيف هذاك نص كاس ديال الزيت. انا راه تنديرها حتى في مولينكس، يعني كندير جميع العناصر حتى كيبقى ليا الدقيق هو اللي اولا الفورص هو اللي كندير بوحدو على برا. عفوا بالنسبه للفورس حيت ما بانش عندي في المقادير، غادي نحتاج كاس ونص بنفس الكاس باش عبرت الحليب وباش عبرت اللوز والسكر والزيت، هو باش غادي نعبر الدقيق الابيض اولا الفورز. غادي نحتاج كاس ونصف، حيت درنا داك الكاس ديال اللوز حتى هو راه طحين، يعني كاس عامر ديال اللوز. ممكن تعوضوا البنات داك اللوز بالكاوكاو اولا تعوضوه باي مكسرات عندكم، غير هو مهم يكون مطحون مزيان ويكون مغربل دارو. المهم الا كنتو ما بغيتوش فيه هذاك القطع، انا غربلته هنايا باش يجيني بحال الدقيق. صافي هما العناصر دابا تخلطوا كاملين. غادي نجيب الدقيق، ها هو الكاس الاول درتو، ضروري نغربلوه. وغادي نضيف نص كاس الاخر، ها نتومايا. صافي وغادي نضيف هذوك الخمارات حتى همايا ديال الحلوى. وغادي نخلي داك الكيس ديال السكر بنكهه الزهر غادي نخليه حتى الاخير. كنخلي دائما باش كتبقى ديك النكهه ديالو باينه، ولا كتبقى لينا في الكيك فاش كيبقى حتى الاخر. صافي غادي نخلط العناصر كاملين، وغادي نجيب المول ديال فاش غادي نديرها. انا هنا اختاريت المول العجيب، المول اللي كيكون الوسط ديالو فارغ. ديجا دهنته بالزبده ورشيته بالدقيق ودرته في الفريغو. هاد الخطوه زوينه ومهمه باش كيبقى لكم فيه داك يعني كتلصق فيه داك الزبده والدقيق، وما كتخليش الكيكه ديالكم تلصق في قاع المول. صافي غادي نخلط مزيان، وغادي نضيف كذلك واحد بعض القطرات تقريبا نص معلقه صغيره ديال الخل حتى الاخر. غادي نضيفها، نسيت ما ذكرتهاش مع المقادير. ها هي غادي نضيفها. صافي غادي نخلط مزيان، وغادي ديجا الفرن ها نتوما القوام ديال الكيك راه خفيف ماشي كيك ثقيل، باش تجينا خفيفه. غادي نفرغها، غنحاول نطلعها شويه الفوق، غادي نفرغها وغادي نديرها في الفران. الفرن ديجا مسخن، الا كان فرن عادي ديال الغاز راه كتشعلوه من التحت. صافي ها الكيكه ديالنا كيف ما تشوفوا تحمرات وطابت، ما تحرقات ما والو. نقصت عليها العافيه وخليتها طابت على مهلها، خدات ليا تقريبا 45 دقيقه. تحمرات من الفوق ومن التحت. صراحه عندي فرن ديال الغاز كنشعل عليه غير من التحت، كتحمر من الفوق ومن التحت، ما كنحتاجش نشعل عليها من الفوق. صافي هنايا خديت واحد نص كاس د الحليب، درت فيه شويه ديال السكر، هذاك نيت من السم بالزهر واحد شويه، وسقيتها بها مزيان. والبنات عفوا مشى ليا تقطع ليا الفيديو وانا صحابني تنصور الجزء كامل اللي صورت فيه التحضير ديال الكريم باتيسيير مشى ليا.
ان شاء الله دابا نشاركو معكم في فيديو اخر ان شاء الله. بالنسبه للكريم باتيسير درت فيها العبار ديال الحليب، درت فيها واحد ربعة ديال الحليب، يعني ربع لتر، ودرت فيها كذلك 2 معالق كبار ديال الكريم باتيسير والسكر حسب الذوق. والاضافه اللي ضفت هي داك الفلون فاني، درت فيها واحد 2 معالق كبار ديال الفلون فاني. عطاها داك عطاها واحد المذاق زوين وصافي. ودرتهم فوق العافيه، ذوبتهم بعدا من قبل على برا، من بعد درتو فوق العافيه على نار مهيله وكنحرك حتى تكونات عندي لا كريم باتيسير. يعني التحضير ديالها ساهل. وكذلك كاين الا كتحضري لا كريم باتيسير ديال الدار ممكن حتى هي ديري كدار بالبيض والنشا حتى هي مهم كريم باتيسير وصافي. صافي البنات، هنايا راه خليتها باش تبرد وغادي غلفتها هكا الوجه ديالها مزيان بالفيلم اليمونطير باش ما تكونش ليا ديك القشره اللي كتكون من الفوق وتقصح. هنايا غادي ندوز باش ندير واحد الطبقه اخرى من الفوق ديالها، غادي نحضرها بهاد لاموس. ممكن ديروا كريم شونتيي وديروا ليها الكاكاو. انا هنا عندي هاد لاموس هادي غنستعمل غير النصف ديالها، ما غاديش نحتاج حيت الطبقه الفوقانيه ما ديجا عمرتها بلا كريم باتيسير، باقي لي غير واحد شويه دونك ما غنستعملش هذه كلها. بالنسبه لهاد العبار هذا خديت غير كاس صغير ديال الحليب وغادي ندير نصف الكميه ديال لاموس وغادي نطلعها مزيان بالباتور اولا بالطراب الكهربائي تطلع ليا. بالنسبه للسكر ما نحتاجوش حيت ديجا هي فيها السكر حلوه. صافي غادي نطربها مزيان. وواحد الاضافه هو ان ديك الكريمه ديالكم الباتيسير خصها تبرد مزيان تماما. عاد ديك الساعه ممكن تضيفوا لها موس باش ما تهبطش ليكم، اولا باش ديك لاموس هذا انا هنا باقي ما بردتش ليا مزيان صراحه، ولكن كنت سربانه حيت الليل وبغيت دغيا باش نكمل. غادي نخليها حتى لغدا ان شاء الله، غتبات في الثلاجه. غنغلفها بالفيلم اليمونطير وغادي نبيتها في الثلاجه حتى الصباح. عاد ديك الساعه ان شاء الله غادي نكمل التزيين ديالها. ها نتوما كتشوفوا الطبقه اللي بقات ما بقاتش شي طبقه كبيره، درت عليها هذيك لاموس هكا مزيان حتى دخلاتها. ها هي لا غدا ان شاء الله فاش بردات درتها غير في الثلاجه ما تحتاجش الفريغو. بالنسبه للتزيين كتختاروا اللي بغيتو. هنا عندي شويه الكونفيتور، عندي شويه ديال الكراميل درتو في هذيك لابوش، عندي شويه ديال اللوز ايفيلي درتو تحمر شويه في الفران، وعندي شويه ديال الفيرميسيل شوكولا. صافي هنا الجوانب غادي ندهنهم بالكونفيتور وغادي ندير عليهم داك اللوز ايفيلي. ممكن ديروا التزيين اللي بغيتو، ممكن تدردروا عليها فقط لي كاوكاو اولا اي نوع ديال المكسرات. دائما تيبقى التزيين على حسب الاختيار. ممكن تسوقوا لها كذلك الجوانب، ممكن ديروا الفواكه حتى هما تيجيو رائعين مع الطورطه هذه اولا هاد الكيكه هذه. صافي غادي نستمر البنات على هاد الطريقه هذه. غادي ندير الشوكولا فيرميسيل من الوسط وغنزينها بالخطوط ديال الكراميل ونتلاقاو مع الشكل النهائي. وهذا هو الشكل النهائي ديال الكيكه ديالنا اللي وجدنا. كيف ما تتشوفوا انا هنا قطعت واحد المورسو باش يبان لكم دوك الطبقات ديال الكريمه. كتجي زوينه بزاف ولذيذه وكتجي شاربه هذاك الحليب، وكتجي بالنسبه للوكاك كيجي مسقي كيجي زوين، كتجي بنينه بزاف. ودوك الكريمات حتى هما تيجيو زوينين. ممكن تحضروها بالنسبه الا كان عندكم عيد ميلاد اولا مرافقه بطبيعه الحال للكاطو اولا هكا الكوتي. كنتمنى من الله انها تنال الاعجاب ديالكم، انكم تجربوها
وتبارطاجيو الفيديو بطبيعه الحال الى عجبكم مع الاحباب والصحاب ديالكم. وشكرا لكم بزاف على المتابعه، شكرا على لي جيم لي كومونتير اللي كتخليو ليا، شكرا على الدعم ديالكم. كنضرب لكم موعد ان شاء الله في وصفه مقبله ان شاء الله. مع السلامه.